ذهبوا في رحلة للتزلج ولم يعودوا. اختفوا جميعا في ظروف غامضة حتى يومنا هذا. عجز أكبر المحققين والباحثين عن حل اللغز. ماذا حصل لهم؟ حادثة معبر دياتلوف أو معبر الشيطان. قصة غامضة بدأت عندما قرر 9 أشخاص من معهد التزلج الجليدي الانطلاق في رحلة تزلجية عند جبال الأورال في روسيا. كان الهدف من الحملة هو الوصول إلى جبل أوتورتن، وهو جبل يبعد 10 كيلومترات شمال موقع الحادث، وكانوا من المفترض أن يحصلوا على شهادة من الدرجة الثالثة عند عودتهم، وهي أعلى شهادة متاحة في المعاهد الروسية لهذه الرياضة. وما حدث يعتبر شيء من أكبر الألغاز في التاريخ الروسي. انطلقت الرحلة في عام 1959. العدد 9 وقائدهم إيغور دياتلوف، لذلك تسمى القصة حادثة دياتلوف. المهم بعد بدء الرحلة كان من المفترض أن يقوم أعضاء الفريق بتزويد المعهد بالتفاصيل أولا بأول، ولكن حصل الشيء الذي لا يتمناه أحد، وهو توقف الرسائل من الفريق فجأة دون إمكانية التواصل مع أي فرد منهم. بدأ القلق يراود أعضاء المعهد وأهالي الفريق على أبنائهم وأبلغوا السلطات، وبالفعل خرجت كوادر البحث والإنقاذ لمحاولة العثور عليهم، وخلال 6 أيام وجدوا خيمة المفقودين، ولكنها كانت ممزقة من الداخل بواسطة أداة حادة، وكل مقتنيات الفريق بداخل الخيمة مرتبة وكاملة، وهذا يعني أن هناك حدثا استدعى هذا الخروج الطارئ من الخيمة. ما زاد الأمر غرابة ما وجدوه خارج الخيمة، وتحديدا مقابلها، وهو العثور على آثار أقدام ل9 أشخاص. الغريب أن الآثار كانت تشير لعلامات مشي هادئة بدون اضطراب أو هلع، رغم أن الخيمة كانت ممزقة من الجهة المعاكسة للباب، مما يوحي بأن شيئا طارئا اضطرهم للخروج من الخيمة والهروب. لكن لماذا مشوا بعد ذلك بهدوء؟ على بعد مسافات من هذه الخطوات عثرت فرق البحث على جثتين تبين أنها تعود لشخصين من الفريق، ولكن كانت الجثتين عارية، كانت فقط بالملابس الداخلية وسط الثلوج، ولم يكن يوجد أي شيء بجانب الجثتين. ولكن على بعد مسافات طويلة تم العثور على 3 جثث أخرى تبين أنها كذلك تعود للفريق، والغريب أن ال3 جثث الأخرى كانوا بملابسهم عكس الجثتين السابقتين، والمثير للتساؤل لماذا كانوا متفرقين. وهكذا استطاعت فرق البحث العثور على 5 جثث من أصل 9 مفقودين. تم البحث جيدا حول المنطقة، ولكن بلا أي أثر للبقية. بدأت بعدها المحاولة في التفسير وطرح الأسئلة: ما هو سبب تمزق الخيمة؟ وما هو سبب تفرق الأعضاء؟ وما سبب وجود بعضهم بملابس داخلية وسط البرد والثلوج؟ والأهم من ذلك، أين ال4 الباقيين؟ في سياق الحلقة ستعرفون أين ال4 الآخرين. تابعوا المشاهدة معي حتى النهاية، فهناك الكثير لتسمعوه. والآن سأخبركم ببعض النظريات التي انتشرت في محاولة لتفسير الحادثة. نظرية الانهيار الجليدي، هذه كانت أول نظرية متوقعة حاولت تفسير الأمر. تعتقد النظرية أن هناك انهيارا جليديا حدث وتسبب في تفرقة الأشخاص وموتهم، وتستند على آخر 3 صور وجدوها في كاميرا الرحالة، كانت بينهم صورتين توضح أن الأحوال الجوية تبدو صعبة وضبابية. لكن هذه النظرية كانت ضعيفة بسبب عدم وجود أي علامات بالمكان تشير لحدوث انهيار جليدي، والخيمة لم يكن عليها سوى كومة ثلج صغيرة وأعمدتها قائمة، والمنطقة التي استقروا فيها كانت مستوية ولا تحدث فيها انهيارات جليدية. نظرية هجوم حيوانات مفترسة، البعض اعتقدوا أن خلف الحادثة هجوم حيوانات مفترسة على الرحالة، ولكن ما يجب معرفته أن الرحالة كانوا خبراء، وبالتالي لن يخيموا في منطقة طبيعتها جاذبة للحيوانات. بالإضافة لذلك أن أفضل خيار إذا حصل هذا الأمر هو البقاء في الخيمة، وأيضا لا يوجد آثار حيوانات حول المنطقة، لذلك فإن هذه النظرية مستبعدة. نظرية هجوم الييتي، مع هذا التعقيد البعض حلق بخياله، وأعتقد أن الفريق تعرض لهجوم من كائن خرافي. تقول الحكايات الشعبية أنه يعيش في الجبال الجليدية بآسيا كجبل إيفرست. هذا الكائن يسمى الييتي. تزعم بعض القبائل أنها شاهدته،
وهو ضخم وكثيف الشعر بصفات وأطراف مشابهة للقرود. تستند النظرية لأحد الصور الأخيرة بكاميرا الرحالة تظهر كائن غير واضح خلف الأشجار. يقول البعض من الممكن أنها أول صورة حقيقية لكائن الييتي، وتوجد برامج وثائقية حاولت تدعيم هذه النظرية، ولكن تبقى خيالية وتفتقر للأدلة المؤكدة. نظرية التجارب السرية. شاعت نظرية بأن الجيش السوفيتي هو من قتل ال9. هذه النظرية أخذت صيتا عاليا خصوصا مع فترة الحرب الباردة، ويخمن البعض أن فضول الرحالة قد يكون ساقهم لمنشئات سرية، أو كانوا ضحية لتجارب أو حاولوا تصوير مناطق تابعة للجيش. كثير من الناس قالوا أن أضواء مجهولة ظهرت في السماء بنفس الفترة التي حصلت فيها الرحلة. الأضواء هذه كانت أشبه بكرات نارية استمرت بالظهور لمدة شهر فوق منطقة الحدث. الغريب أن آخر صورة في كاميرا الرحالة تبدو لنوع معين من مصادر الضوء، لكن الصورة غير قابلة للوصف. ممكن أن تكون لمصباح أو نيران، وممكن لشيء مضيء ظهر في السماء. فهل هذا ضوء لتجربة أو لانفجار نووي تسبب في إصابات غير مفهومة أدت لمقتل الفريق بهذه الطريقة الغامضة؟ البعض ربط بين الأشياء السابقة وتوقع أن الرحالة وصلوا لمنطقة اختبار أسلحة وتسللوا لها وحاولوا التصوير، وهذا قد يفسر سبب وجود إشعاع في ملابس بعض الضحايا. وتكتمل النظرية باعتقاد أن الاتحاد السوفيتي كشفهم وألقى القبض عليهم وقتلهم، لاعتقاده أنهم جواسيس وأخفى أي آثار تدل على تدخل الجيش. النظرية هذه تعتبر متينة، لكن هل الجيش السوفيتي سيرتكب جريمة بهذا الشكل ويجعلها على صورة لغز؟ على أي حال توجد عشرات النظريات التي تحاول فك سر هذا الحادث الغامض منذ أكثر من 6 عقود. كانت هذه بعض النظريات التي انتشرت عن الحادثة، وأثناء محاولة تفسير الحادثة مرت 4 شهور، وهنا تم اكتشاف شيء مهم جدا. أحد أبناء القبائل التي تعيش هناك في الجبال الجليدية كان يتجول ووجد قطعا من ملابس، واتصل على الطوارئ، وعندما وصلوا حفروا تحت هذه القطع ووجدوا ال4 جثث المفقودة، وهكذا تم العثور على الأشخاص كلهم متوفيين. العثور على بقية الجثث زاد من الغموض حول الحادثة. كانت الجثث الجديدة بملابسها، لكنها كانت بحالة فظيعة. 2 منهم أضلاعهم مكسورة، وواحد منهم عنده إصابة بالجمجمة. التحقيقات قالت إن الإصابات أشبه بحادث سيارة. الأغرب كان وجود واحد منهم عيونه مفقوعة، وواحد آخر عيونه مفقوعة ولسانه مقلوع. صحيح أن هذه الجثث كانت بملابسها، ولكن الغريب في الأمر وجود 3 قطع منفصلة من الملابس وجد بها نسبة إشعاع. نسبة الإشعاع هذه كانت فوق الطبيعي، كأن الأعضاء تعرضوا لإشعاع من مصادر نووية. الظروف تدل على وجود أحداث غامضة حصلت وقت الحادثة وأدت لوفاة ال9 بطرق غريبة. بعد أقل من شهر أغلقت السلطات السوفيتية ملف القضية دون الإجابة عن الكثير من التساؤلات، وقالت إن سبب وفاة الأشخاص قوة قاهرة غير معروفة لم يتمكن الرحالة من التغلب عليها. المهم، بعد كل هذه السنوات الحكومة الروسية بعام 2019 أعلنت أنها ستعود لفتح ملف القضية، ولكن صرحت أنها سوف تركز على الظواهر الطبيعية، وأي شيء خيالي لن يلتفت له. ونتيجة التحقيق أعلنوها في عام 2020، وكانت نتيجة التحقيق كالآتي: حدث انهيار جليدي مصغر. سقطت كومة من الثلوج فوق رؤوس الرحالة داخل الخيمة، وخرجوا عن طريق تمزيق الخيمة، وكانت توقعاتهم أنها بداية لانهيار جليدي كبير، لذلك اضطروا للمشي، وكونهم خبراء فكانوا غير مذعورين. وصلت 9 لغابة استطاعوا فيها جمع كمية من الخشب وإشعال النار، ولكن لم تكن كافية في منطقة يصل البرد فيها ل45 درجة مئوية تحت الصفر، وهذا أدى لخسارة أول شخصين بالمجموعة. وبعد فترة من انتظار الانهيار الجليدي الذي لم يحدث، هنا استوعب ال7 أنهم بحاجة للعودة للخيمة، لكن الظلام الدامس كان يغطي مدى الرؤية. 3 أشخاص حاولوا الرجوع للخيمة والعثور عليها، ولكن للأسف فارقوا الحياة. ال4 المتبقيين نزعوا ملابس أول فردين فارقوا الحياة ولبسوها كي توفر لهم مزيدا من الدفء، وتوغلوا داخل الغابة ووجدوا مكانا مناسبا لحفر كوخ ثلجي.
ولكن للأسف كان أسفلهم مجرى للماء، وانهارت الطبقة الثلجية وسقطوا داخل الماء، وسقطت عليهم كمية ضخمة من الثلوج تسببت لهم بإصابات عنيفة، ومع تأخر العثور عليهم تحللت أعينهم وألسنتهم، وهذا يفسر سبب فقدانها. وبالنسبة لسبب وجود إشعاعات بملابس بعض أفراد المجموعة، هو أن هناك 2 حسب التحقيق كانوا قد تطوعوا في تنظيف مخلفات مفاعل مايك النووي، واعتبرت الحكومة الروسية أن هذا هو حل اللغز. البعض اعتبره مقنعا والآخر لا، وأنتم ما رأيكم؟ وبعد ذلك تم تسمية المنطقة التي اختفى فيها الرحالة باسم دياتلوف تكريما لقائد المجموعة إيغور دياتلوف. إذا كنت قد وصلت إلى هنا فلا تنسى أن تضغط لايك وتدعمني بمتابعة القناة للاستمرار في نشر القصص، والسلام عليكم.